أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. أرحب بالحضور جميعا، وهي مجموعة منتقاة حقيقة من القطاع الخاص والمجتمع المدني والأكاديميين. حاولنا أن نبتعد قليلا عن الحكومة وعن الصراع الذي يدور في الخارج. الأمم المتحدة تتبنى عقد قمة عالمية كل سنة في حدود هذه الأيام في سبتمبر، في نهاية سبتمبر، بالتزامن مع انعقاد الجمعية العمومية في نيويورك، وعادة ما تأخذ طابع تنموي، ولكن في مجتمع أو في الوضع اليمني تحديدا من الصعوبة بمكان أن نتحدث اليوم عن المستقبل التنموي. لدينا أولوية تتمثل في بناء السلام، العودة إلى الدولة وبناء السلام، ولهذا كيفنا الفعالية، لأن الهدف 16 من أهداف التنمية المستدامة تركز على الحوكمة، مؤسسات الدولة والحوكمة، وهي متطابقة حقيقة مع بناء السلام وإعادة بناء الدولة إن شاء الله بعد الحل السياسي. وعادة يرتكز بناء السلام على 3 ركائز، أولاها إعادة بناء الدولة، وإن شاء الله تكون الدولة المدنية الحديثة، ثم إعادة الإعمار، وأخيرا النسيج المجتمعي. وهي قضية في غاية الأهمية، أكثر من العدوان، أهم من العدوان، أنها قضية يختص بها اليمنيون وحدهم. تقريبا في اليمن احنا خرجنا 3 تقارير بالنسبه لهدف 4 تقارير لهدف الألفية، وتقرير كمان تقييم لاحتياجيات للوصول لهدف الألفية. هذا كان في 2014 2004 2005، وكان الحجم المالي أو الاستثماري لوصول لهدف الألفية كان تقريبا تراوح بين 48 و 49 مليار دولار على 10 سنوات في أسعار 2004. طبعا خلاصة، اليمن ما حققت أي هدف من الأهداف التنمية الألفية، وذلك دليل أنه في عندنا إشكاليات، سواء كان في السياسات ولا في القدرات ولا في المؤسسات ولا في جانب اللي دائما نحاول أهرب منها، هو السياسة ولا political economy. يعني خلينا نخليه political economy بهذا الجانب. مخرجات كل المؤتمرات الدولية والقرارات والتوصيات دمجوا واجوا بكام 17 أهداف التنمية المستدامة. ومن الصعب أنه تأخذ هدف تسيب هدف، ضروري تشتغل على كل الأهداف مشان تحقق التنمية المستدامة. حتى الدول الكبرى لابد كمان يشتغلوا في نفس الأهداف، لأنه لو تجي تشوف إنه الدول العظمى في إنتاج، مثلا نأخذ الصين تنتج ما شاء الله بالكميات، لكن كم تلوث من البيئة، كمية هائل جدا من التلوث. فلا بد الصين كمان تخفف من التلوث، لأنه الكون هذا ملك للجميع مش ملك للكبار والصغار، لا، بسبب تراجع للنمو الاقتصادي اللي حصلت في ال5 سنوات الماضية. يعني نحن تراجعنا تقريبا 48-49% بالنسبة للنمو الاقتصادي بالناتج المحلي، فهذا بيأثر على المؤشرات التنمية البشرية. فهذا ممكن كمان ناخذ في حلقة النقاش على أساس نطرح في بالنا، والمدخل الوحيد كتوصيتي أنا كمواطن هذا البلد، المدخل الوحيد ضروري نلجأ للتعليم وجودة التعليم، بدونها ما فيش مستقبل، ما فيش مستقبل. من المتوقع أن يكون الناتج المحلي الإجمالي الحقيقي بدون حرب أو في حالة عدم الحرب أن يصل إلى 16 مليار دولار، ولكن في البيانات الأولية أو البيانات الفعلية الأولية تقدر أن الناتج المحلي الإجمالي الحقيقي لعام 2015 يصل إلى 6 مليار دولار. هذا يعني أن الخسائر الاقتصادية التي بلغت الناتج المحلي الحقيقي تقدر بحوالي 10 مليار دولار، أدى إلى تدني معدل دخل الفرد السنوي بأكثر من النصف، لتصل إلى 326 دولار سنويا من الناتج المحلي الحقيقي. الأمر الأكثر صعوبة أن حوالي أكثر من
57% من السكان هم يعانون من انعدام الأمن الغذائي، وفي ظل هذه الأوضاع المتردية تزداد المعاناة لدى السكان. الوضع الأكثر إيلاما لقد كان في التعليم والصحة، حيث بلغ عدد المدارس التي توقفت عن العمل بسبب الأضرار الكلية والأضرار الجزئية إلى ما يقارب 1000 مدرسة. في نفس الوقت هناك ما يقارب 1000 منشأة تعليمية من مختلف المؤسسات التعليمية تضررت بصورة كلية وصورة جزئية، مما أدى إلى توقيف العمل فيها. القائل قل شأنه تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا والعاقبة للمتقين. كان المنطق حتى في مؤتمر الحوار الوطني بحكم رئاستي لفريق العدالة المصالحة الوطنية والعدالة الانتقالية أن يخرج الجميع منتصرين، ألا ينتصر شخص ولا حزب سياسي ولا تحالف سياسي محدد، أن يخرج في مؤتمر الحوار الوطني الكل منتصر، وأن تتوطد أكثر وأكثر ثقافة القبول بالآخر. الحرب للأسف الشديد هذه مثلها مثل موجة التسونامي، لا يمكن قياس حجم الدمار إلا بعد تراجع الموجة. الآن ما زالت الحرب قائمة، لا يمكن التقييم الحقيقي. هناك حربان دائرتان، حرب ما زالت مستمرة بقصف الطيران واليمنيين الذين يقتلون بعضهم بعض في بعض المحافظات بشكل أساسي. نحتاج كل أحرف أبجدنا لنظم بديع القصيد، وتبا لنا إن سللنا السيوف رضا للغزاة لنقطع أوصالنا ونضرب أعناقنا في بسوس جديد. دور القطاع الخاص في الاقتصاد الوطني يساهم بأكثر من 70% من الإنتاج والناتج المحلي، يشغل أكثر من 60% من القوى العاملة، شريك أساسي وهام في زيادة النمو الاقتصادي، شريك أساسي في الاستثمارات الجديدة، يساهم في رفض خزينة الدولة بإيرادات هامة أهمها الرسوم الجمركية والضرائب، لديه القدرة على خلق شراكات دولية لزيادة تبادل التجارة والاستثمارات. هذه هي قوة القطاع الخاص والقطاع الخاص اليمني. القطاع الخاص جاهز لتنفيذ أي شيء الدولة تجد فيه صعوبة، وقادر أن يمول وقادر أن يبحث عن التمويل. وإذا شعر أي طرف بأنه قادر أن يقصي الآخر بقوة السلاح فهو يكذب على نفسه ويكذب على التاريخ. وبالتالي فلا بد من التكافؤ، ولا بد من التكافؤ، ولا بد من ضمان دماء وأعراض وممتلكات كل الأطراف المشتركة في الصراع. ولا يستطيع كائنا من كان أن يحكم هذا البلد بمعزل عن مشاركة الآخرين. وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا ما نفعل؟ نتفرج نحن نصلح بينهم. إذن لا بد أن نصلح بينهم ونحن على مسافة واحدة من الأطراف المتقاتلة لنؤمنهم أنه إذا لم يستوعب المجلس السياسي الأعلى بقية المكونات الوطنية واستيعاب من القامات الوطنية من المستقلين، فلن يعبر عن الموقف الوطني الجمعي الذي ينبغي أن نلتقي عليه. لأن مساندتنا كمنظمات مجتمع مدني لمؤسسات وطنية جامعة، مؤسسات وطنية تعزز الوحدة الوطنية وتقوي النسيج الاجتماعي وتحافظ على مؤسسات الدولة، وعمل التحالف المدني للسلم والمصالحة الوطنية مستمر. والآخر يقتلنا بكبر وغطرسة وتجبر لا يعلم به إلا الله، والسبب أننا اختلفنا ومزقنا نسيجنا والحقنا الضرر بمؤسسات دولتنا، فضعفنا أمام أنفسنا وضعفنا أمام الخارج. المنصة الثانية حول بناء السلام في اليمن، مرحلة ما بعد الحرب. مفهوم بناء السلام كما سبق وأشرت في البداية يرتكز على 3 محاور أو مرتكزات، أولاها بناء الدولة، إعادة بناء الدولة، ثم إعادة الإعمار، ثم السلم المجتمعي وليس الاجتماعي، السلم المجتمعي. طبعا نتائج الفشل بناء الدولة اليمنية هو ما نلاحظه اليوم من واقع صعب جدا،
تحولت اليمن في البداية من تصنيف دولة ضعيفة إلى دولة هشة، ثم إلى دولة فاشلة، ووصلنا الآن إلى حد الانهيار الاقتصادي. الأسباب عديدة ومتداخلة، عوامل داخلية وعوامل خارجية. يأتي في مقدمتها في مقدمة هذا الأسباب اختلال عملية بناء الدستور اليمني. أنا أتكلم على دستور الجمهورية اليمنية في سنة 1991. في مايو تم الاستفتاء على هذا الدستور، ثم تم تعديله في عام 1994، وكان التعديل هذا كبير جدا وخلق إشكاليات كبيرة. الاتحاد الأوروبي عمل دراسة مهمة جدا سطرت في يوليو 2009 حول بناء الدولة، وهي الدراسة الأهم. ممكن أن نستفيد من هذه الدراسة في كيفية بناء الدولة المستجيبة. البناء الدولة المستجيبة أعتقد أنه رغم أنها أيضا تتبنى الاتجاه الليبرالي وآليات السوق، ولكن يمكن يمننت أو تكييف هذه الاتجاهات بما يتفق مع الواقع اليمني. بداية لكي يتم تنفيذ برنامج إعمار لابد من أن يكون هناك حصر دقيق وشامل للأضرار التي سببتها الحرب، وهذا لن يتأتى إلا عندما تضع الحرب أوزارها وأن تكون هناك مصالحة سياسية وأمن واستقرار. هذا أولا. ثانيا لابد من إعداد خطة متكاملة، لابد أن تشمل الخطة 3 برامج أو محاور مثل ما قلنا. البرنامج الأول يتمثل في الإغاثة، والبرنامج الثاني يتمثل في التعافي الاقتصادي أو إعادة الإنعاش، والبرنامج الثالث في ما يطلق عليه إعادة الإعمار. فعلا أن الصراعات السياسية هي دائما تفضي إلى تمزيق النسيج المجتمعي، وأيضا فيما بعد النسيج المجتمعي عندما يصبح ممزق تصبح البيئة مواتية لنشوء الصراعات، وهذا ما تعيشه اليمن لأنها دولة تعايش الصراعات باستمرار. في ظل هذه الأوضاع ما تلبث أن تأتي شرارة قرار رئاسي برفع أسعار المشتقات النفطية حتى تشتعل الصراعات السياسية من جديد، ويبدأ الصدام ما بين أطراف النزاع السياسي، الحوثيين والمؤتمر كطرف، والإصلاح وأنصار الرئيس هادي طرف آخر، ونعود مرة أخرى لساحات القتال. التدخل الخارجي لعب دورا بارزا في إذكاء الصراعات والحروب وتعميق الانقسامات في المجتمع اليمني. وأخيرا ضعف الولاء الوطني وتعقيب الولاء للانتماءات السياسية أو المذهبية أو حتى للمصالح الشخصية ساهم في إضعاف النسيج المجتمعي. يستحيل أن يستمر السلام وإيقاف الحرب إن لم تبدأ عجلة التنمية مباشرة بعد إيقاف الحرب. الصراع المتواجد بين اليمنيين لا يكاد يكون صراع سياسي، هناك صراع أجيال، هناك صراع ثقافات، وهناك صراع مجتمع بين مجتمع مدني وقبلي، كل يريد أن يتواجد. كل الأوراق وأي نظرة مستقبلية إذا لم يتم الاهتمام بالجانب الاقتصادي لا نستطيع أن نحقق شيء مما نتمناه. ولكن القرارات في النخبة السياسية لم أن تعقل أن تنتبه إلى المواطن وترفع وتشوف مصلحة الموظف فوق مصالحهم السياسية بشكل كامل. عمل استخلاص سريع للورشة، أنه بدون السلام لا استقرار ولا تنمية ولا رفاه. ينبغي أن يعطى الأولوية في أي مفاوضات قادمة، لا أن يكون موضوعا هامشيا. تقييم الأضرار، أن الخارج لا يفكر سوى في مصالحه، وضع رؤية وطنية لبناء الدولة، تعويض الأضرار التي تعرضت لها منشآت القطاع الخاص، أهمية تطوير أطر ومجالات الشراكة مع القطاع الخاص، التسريع بإعداد برنامج وطني لإعادة الإعمار والتنمية وتحقيق السلام. تم التطرق إلى أهمية توعية الفئات الصامتة. يريد نتحدث أو نختتم. طبعا احنا نريد أن نقول إنه كل واحد بيعمل في إطاره، يعني المجتمع المدني بيشتغل في إطاره، القطاع الخاص بيشتغل في إطاره، الأكاديمية إلى آخره، ومنظمات الأمم المتحدة عندها تجربة حقيقة، يجب أن لا نغفل التجربة رغم من القيود اللي عليها. احنا نعلم أن الأمم المتحدة ليست مطلقة اليد، هذه ما هي مش محتاجة نقاش، لكن أيضا لديهم خبرة واسعة في التعامل في قضايا مشابهة.
على مدى عقود من الزمن. الختام يعني لابد من كلمة شكر للبرنامج الإنمائي، شكر للمتحدثين الرئيسيين، شكر للحضور جميعا.